السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم وصلتنا cabas جديدة في ال tissu، وعندنا دوكا قداه الموديل، دوك نعطوه لكم. دوك نبداو لكم بالبروكار الاول. حاجة classe ما شاء الله، تحفة. شوفي الله يبارك، روعه. ها طلقيه منا العكس. يجي carton، يجي كيما ها. هذا حكي على روحك، ها ما يطير ما والو. او ب les strass ب les perles. شوفي كيفاش مطروز. عطيها. ها كيف تجي ال design تاعو. design تاعو باين جاية في ال vert، وكاين les couleurs اللي تحب تكوموندي ولا راه كاينه، وكاينه la livraison 58 ولاية. مرحبا بكم، فيه les couleurs. هاو كنزيدوكم كوبون هذا. شوفوا هذا ثاني، هذا في العدس وفي الحرير، حاجة يعني الله يبارك. ها شوف لهنا كيفاه جاي، ها وهاي الوردة تاعو كيفاه جاي. لو كنزيدو هذا في ال bleu. هذا شوفي في ال bleu، حاجة ما شاء الله. ها حلي complet، ما تخليهش على بعض. شوفي ال design تاعو، ها شوف ال design تاعو، design تاعو la couleur bleu roi، حاجة الله يبارك. وكاين les couleurs وال motif كيما تحبوها، اللي تحب تكوموندي ولا، وكاين la livraison 58 ولاية. يجي بلوزة وهراني، يجي caftan ما شاء الله. هذه راهي nouvelle collection. شوفوا هذا ثاني noir في ال doré، حاجة الله يبارك top و classe. ماتو مليح. زيد عليه في ال noir، في ال blanc، في ال doré، يعني راهو changeant كيما تحبي تخدمي. شوفي هنا، ها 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 اسمو هكذا يولي ب couleur، هكذا يولي ب couleur، هكذا يولي ب couleur كيما تحبي. ها شوفي هكذا نقلبوه، ها نقلبوه marron blanc كيما نقولو حنا، blanc و noir، وهكذا يولي في ال doré. ها تحبي تقلبيه كامل doré تقلبيه. ها سما تدي وتجيبي، ها تدي وتجيبي تقلبيه كامل doré. سما كشغل روبا فيها deux couleurs، trois couleurs، فيه ال noir le blanc يعني يولي فيه deux couleurs. يعطيك الصحة. ها شوفي، ها وهذا العدس تاعو مش هذاك الصعيب ولا. شوفي ها دوك نعرض لك، دوك نبين لك. ها شوف، ها بكل سهولة، ها مش هذاك الصعيب والله. ها حنين ثاني. ها شوف، ها والله يطير ولا ها والو. ها اخدميه كيما تحبي. هذا ثاني، وهذا ثاني الله يبارك، يعني la couleur تاعو تهبل ما شاء الله. لعروسه ولا عندها في الجهاز ولا تجي مرحبا بها. ها كيف جاية الرشمه تاعو. سامحونا برك ما جبناش معنا la doublure. ها شوف هذا، ها وجاي chargé complet، سما chargé كامل، لا chargé. ها زيد هذا يعني خلصنا منه، زدنا دومونديوه، زدنا couleur واحدة اخرى، زادو دومونديوه بزاف. فيه شوفوا ها la couleur تاعو، فيه دومونديوه الناس بزاف، لي زدنا جبنا فيه des couleurs بزاف. ها شوف فيه l'argenté وال bordeaux وال doré، حاجة يعني الله يبارك. هذا جاي به بزاف. هذا تلبسيه وحده، فصلي وخيطي. وهذا ثاني جيد. هذه ثاني قطيفة. هذه قطيفة، قطيفة الهواء، خفيفة souple تاع نساء كبار تاع صغار تاع مناسبات كيما تحبي تخدمها. ها souple تسخف. هاي كيف جاي ال design تاعها، هاو ال design. هاي كاينه couleur واحدة اخرى ثاني، كاينه في الباع تاعها وكاينه في ال blanc cassé. ال blanc cassé مازال ما وصلتنيش. هاي ال vert تاعها. باهيه باهيه هذه بزاف، كانت عندنا في ال gris وخلصت لنا يعني على كل. ومرحبا بكم، التوصيل راهو كاين 58 ولاية، وال numéro 0665 24 17 71 اللي تحب تستفسر في الفايبر ولا واتساب ولا، ومرحبا بكم.